تجلت مظاهر الاحتفاء والسرور في مختلف محافظات المملكة بمناسبة احتفالات مملكة البحرين بأعيادها الوطنية، حيث امتلأت الشوارع الرئيسية في جميع محافظات المملكة بالمواطنين والمقيمين الذين توافدوا إلى الساحات والشوارع الرئيسية بعفوية للتعبير عن الاعتزاز والفخر والبهجة بهذه المناسبة الوطنية العزيزة، مجددين بيعة الانتماء للوطن العزيز والولاء لجلالة الملك المفدى، معبرين عن فخرهم بما تحقق للمملكة من إنجازات استثنائية طالت مختلف المجالات في ظل العهد الزاهر لحضرة صاحب الجلالة الملك المفدى رعاه الله.
أرضنا.